كيف ما تشوفوا معايا هنايا عندي لفتها بطبيعه الحال بعد ما نقيتها وغسلتها. كيف ما تشوفوا معايا انا قسمتها على النص وتنحكها في الحكاكه رقيقه. ضروري نحكوها حكاكه رقيقه. بعد ما نكمل بقاو معايا باش تشوفوا تتم التحضير وصفه تاع الكحه او الكحبه. كيف ما تشوفوا معايا بعد ما حكيت اللبس في حكاكه رقيقه، غادي نضيفو في هذا الاناء هذا وغادي نضيف ليه العسل الحر. ومن بعد ما وضعته هنايا في الاناء اللي غادي نسدو، هنايا عندي كيف ما تشوفوا معايا هنا عندي العسل الحر. غادي نضيفو اللبس. كيف ما قلت لكم اللبس ضروري نحكوه في الحكاكه رقيقه باش من نضيفو ليه العسل في ساعه يطلق الماء تاعو. غنضيفو العسل الكميه اللي غادي تقدنا مع هنا حكيت لفتة وغادي نخلط الكل جيد. كيف ما تشوفوا معايا بعد ما حركت الكل جيدا انا مازال ضفت شويه العسل. شفتوا في ساعه اللبس مع العسل تيطلق الماء تاعو، وهذا الماء تاعو تبقاي تشربيه 3 مرات في النهار بعد الفطور بعد الغداء وبعد العشاء. وصفه زوينه وفعاله للكحبه للصغار والكبار وحتى المرأة الحامل والتتربى. وصفة رائعة وأكثر من رائعة ومجربة ومضمونة وفعالة، كنتمنى تجربوها.